بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنكمل كلامنا عن انتقال نص الكتاب المقدس تاريخيا، وبنحاول نجاوب على السؤال في غاية الأهمية: هل نص الكتاب المقدس اللي موجود ما بين إيدينا دلوقتي في النسخ الخاصة بالكتاب المقدس المطبوعة، هل هي نفس النص اللي كان مكتوب أصلا من قبل كتبة الوحي اللي ربنا كان بيوحي إليهم؟ في البداية، لو انت مهتم بالحوار الاسلامي المسيحي ومقارنة الاديان والنقد الكتابي، فلا بد ان تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الاحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الاشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. السؤال الجوهري اللي احنا عاوزين نجاوب عليه: هل النص اللي احنا بنقراه دلوقتي في الكتب المقدسة المطبوعة هو نفس النص اللي كان مكتوب اصلا من قبل كتبة الوحي اللي ربنا عز وجل اوحى اليهم؟ قلنا ان اجابة هذا السؤال الجوهري معتمد على سؤال آخر، ألا وهو: ما هو مصدر النص اللي احنا بنقراه في الكتب المقدسة المطبوعة؟ هذا السؤال أيضا معتمد على سؤال آخر: هل ما زال ما بين إيدينا اليوم النسخ اللي تم كتابتها من قبل كتبة الوحي اللي ربنا كان بيوحي إليهم؟ وجدنا في الفيديو السابق ان اجابة هذا السؤال لا، كل النسخ الاصلية اللي كتبها كتبة الوحي اللي ربنا اوحى اليهم، هذه النسخ غير موجودة، هذه النسخ مفقودة، هذه النسخ لم تعد بين ايدينا علشان نعرف النص اللي كان مكتوب فيها من الاول. هل ضياع النسخ الأصلية معناه بالضرورة إن النص اللي كان موجود في هذه النسخ النص ده فقد ولم يعد بين أيدينا؟ لا، مش معناه بالضرورة كده، لكن لابد علينا إن احنا نسأل المزيد من الأسئلة علشان نعرف نص النسخ الأصلية حصل فيه إيه قبل ما النسخ دي تفقد. نرجع لسؤال في غاية الأهمية: إذا كانت النسخ الأصلية مفقودة، امال النسخ المطبوعة ما بين ايدينا دلوقتي بتجيب نص الكتاب المقدس منين؟ الاجابة في كلمة واحدة: من المخطوطات، او بشكل اوسع من مصادر نص العهد الجديد ومصادر نص العهد القديم، اللي هي كلها مصادر مخطوطة، يعني مكتوبة بخط اليد. يبقى بالتالي ما عادش عندنا النسخ الأصلية، النسخ الأصلية دي ضاعت، بقى ما بين إيدينا مخطوطات. وجب علينا أن نسأل سؤال آخر جديد: ما هي العلاقة ما بين النص اللي احنا بنلاقيه في المخطوطات والنص اللي كان موجود في النسخ الأصلية؟ هو ده السؤال الجوهري، وكل ما العلاقة بقت أقرب كل ما كان معناه إن النص اللي كان موجود في النسخ الأصلية ظل محفوظا في المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي. علشان نعرف حال النص اللي موجود في المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي، لازم نعرف الكثير من المعلومات حول هذه المخطوطات وعلاقتها بالنسخ الأصلية. لازم نطرح هذه الأسئلة. أول حاجة هي المخطوطات اللي ما بين ايدينا دي بترجع لسنة كام؟ تاني حاجة بناء على المعلومة السابقة يبقى المسافة الزمنية ما بين النسخ الأصلية وهذه المخطوطات مسافة زمنية قد ايه؟ وبعدين لازم نسأل مجموعة اخرى من الاسئلة: ايه اللي حصل في النص على بال ما انتقل من النسخ الاصلية لهذه المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي؟ النهاردة هنجاوب على هذا السؤال الاخير: ماذا حدث للنص اثناء انتقاله تاريخيا لغاية ما وصلنا للمخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي؟ والاجابة في كلمة واحدة: حصل تحريف. يعني ايه تحريف؟ تحريف يعني النص اتغير عن الحالة الأصلية اللي كان عليها بسبب أخطاء أثناء عملية النسخ. يعني ايه أخطاء أثناء عملية النسخ؟ خطأ المقصود بيه error. الهدف من النسخ هو ان النص اللي انا بنقله من المخطوطة القديمة للمخطوطة الجديدة النص يظل كما هو، يتنقل بشكل صحيح من غير ما يتغير. لو النص اثناء عملية النسخ اتغير او اتحرف، ده معناه ان عملية النسخ حصل فيها خطأ او حصل فيها ايرور. في اسباب كتيرة لحدوث اخطاء اثناء عملية النسخ، لكن النتيجة النهائية والمتفق عليها
هي ان اثناء نسخ مخطوطات الكتاب المقدس كان بيحصل اخطاء اثناء عملية النسخ، يعني النص كان بيتغير، ما بيفضلش بالشكل الاصلي اللي كان عليه، وده معناه باختصار ان النص حصل له تحريف. طبعا في اسئلة كتيرة جدا ممكن نطرحها، لكن اهمها هي ما مدى تأثير هذه الأخطاء أثناء عملية النسخ على النص اللي كان بيتنقل. هل الأخطاء أثناء عملية النسخ كانت كبيرة جدا لدرجة تفقدنا الموثوقية في النص اللي احنا بنقراه دلوقتي؟ حابب أنبه الناس لنقطة في غاية الأهمية، إن موضوع التحريف وفقدان الكتاب المقدس للموثوقية دي بمثابة الكريزة اللي فوق التورتة، والتورتة نفسها هي كل الإشكاليات المتعلقة بالكتاب المقدس لغاية لحظة التدوين اللي أفقدت الكتاب المقدس المصداقية أصلا. فبالتالي بما إن الكتاب المقدس فاقد للمصداقية، ما بقاش يهمني كتير هل هذا الكتاب الفاقد للمصداقية زادت الطينة بلة فتحرف بشكل كبير جدا فأفقدوا المزيد من المصداقية فوق ما هو فاقد، او ان هذا النص اللي فاقد مصداقيته اصلا اتحرف بشكل بسيط بحيث انه ما زال النص قريب جدا على الشكل الاصلي اللي كان عليه. على كل حال انا بعتقد ان التحريف اللي حصل للكتاب المقدس تحريف مؤثر جدا جدا ومهم جدا جدا، لكن مهما وصل درجة التحريف اللي حصل في الكتاب المقدس إلا إني بأكد إن إشكالية فقدان الكتاب المقدس للمصداقية في الأصل هو الأهم على كل حال. نقرأ مع بعض مجموعة من الاقتباسات اللي بتتكلم عن الأخطاء أثناء عملية النسخ، بمعنى إن النساخ لما كانوا بينقلوا النص من المخطوطات القديمة للمخطوطات الجديدة كانوا بيغيروا النص، بمعنى إن النص اتحرف أيا كانت الأسباب. نقرأ من كتاب المهندس رياض يوسف داوود، وهو كاثوليكي، كتيب اسمه المدخل إلى النقد الكتابي، طابع دار المشرق ببيروت، صفحة رقم 26 و27، بيقول الآتي: نحن لا نملك نصوص الأناجيل الأصلية. يعني فيما يخص الأناجيل بيقول النسخ الأصلية بتاعت الأناجيل دي ضاعت، فهذه النصوص قبل ما تضيع بقى نسخت وحصلت أخطاء فيها أثناء النسخ. النسخ الأصلية قبل ما تضيع اتعمل منها نسخ، لكن حصلت أخطاء فيها أثناء النسخ، وغالبا ما نقع على قراءات متعددة للآية الواحدة عبر مختلف المخطوطات التي وصلت إلينا، فأي قراءة نعتمد؟ طبعا الأمر ده أدى إلى حاجة المسيحيين لعلم اسمه النقد النصي أو textual criticism، والعلم ده اتكلمنا عنه قبل كده إن هو العلم المختص بدراسة مخطوطات أي عمل أدبي ضاع أصله بهدف إعادة تكوين النص الأصلي أو أقرب صورة ممكنة له. فهو عايز يقولك إن النسخ الأصلية دي ضاعت، لكن قبل ما تضيع اتعمل منها نسخ، لكن للأسف أثناء عملية النسخ حصلت أخطاء. هذه الأخطاء يعني حصل تحريف للنص، وهذا التحريف وصل لدرجة ان النص الواحد بنلاقي له اكتر من شكل في المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي. بمعنى ان احنا لو جمعنا المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي وجينا نقرا منها نص من النصوص، هنلاقي ان النص ده له اكتر من شكل على حسب المخطوطة اللي احنا بنقرا منها. ودايما بنبه ان كلمة قراءة او قراءات فيما يخص الكتاب المقدس مختلف تماما عن معنى قراءة أو قراءات فيما يخص القرآن الكريم. فالقراءات الكتابية أو القراءات فيما يخص الكتاب المقدس معناها أو بتساوي كلمة reading معناها إيه؟ يعني شكل النص زي ما بنقراه من المخطوطة الفلانية. فبالتالي لو أنا بقرأ المخطوطة السينائية في نص مرقس 1:1 وجدت إن النص بيقول نص معين، يبقى هذه قراءة المخطوطة السينائية. لو قريت نفس النص من المخطوطة السكندرية ولقيت هناك اختلاف، يبقى دي قراءة جديدة، قراءة المخطوطة السكندرية. وهكذا المخطوطة الفاتيكانية لو لقيت فيها شكل ثالث مختلف، يبقى دي قراءة جديدة، قراءة المخطوطة الفاتيكانية. الخلاصة ان هذه القراءات الكتابية ناتجة عن اخطاء اثناء عملية النسخ، يعني ناتجة بسبب التحريف.
فبالتالي لا يقبل كل هذه الأشكال المختلفة للنص الواحد. المفروض زي ما هو بيسأل أي قراءة نعتمد، وجب عليهم أن يختاروا قراءة واحدة أو شكل واحد للنص يبقى هو الصح والباقي غلط. أما فيما يخص القراءات القرآنية فكلها موحى بها من الله وكلها منقولة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالتواتر، فبالتالي كلها مقبولة وكلها معتمدة وكلها قرآن وليست نتاج تحريف. بيكمل وبيقول لذلك يتحتم علينا الركون إلى علم نقد النصوص أو علم النقد النصي. يتحتم علينا بمعنى إن ده غصب عننا بسبب مشكلة، النسخ الأصلية ضيعة، في ما بين إيدينا عدد كبير من المخطوطات، لكن المشكلة التانية إن هذه المخطوطات ما بينها اختلافات وبتحتوي على أشكال كثيرة مختلفة لنفس النص. هذه الأشكال الكثيرة المختلفة لنفس النص نتاج تحريف أو نتاج أخطاء أثناء عملية النسخ، فبنحتاج علم نقد النصوص علشان نقارن ما بين كل هذه المخطوطات علشان نجاوب على سؤال أي شكل من هذه الأشكال المختلفة للنص الواحد المفروض نعتمدها كشكل صحيح، والأشكال الأخرى هي اللي ناتجة عن أخطاء أثناء عملية النسخ. فبيقول يتحتم علينا الركون إلى علم نقد النصوص للوصول عبر مختلف المخطوطات إلى النص الأصلي، فعلم نقد النصوص يهدف إلى الوصول إلى أقرب ما يمكن من الأصل الأول. ودي نقطة في غاية الأهمية. في بعض العلماء بيقولوا إن من خلال مقارنة المخطوطات اللي ما بين إيدينا دلوقتي ومن خلال علم النقد النصي نستطيع بالفعل إعادة تكوين النص الأصلي، وإن النص الأصلي ما زال باقيا في كل المخطوطات اللي ما بين إيدينا دلوقتي، لكن الصح مختلط بالغلط، واحنا المفروض من خلال النقد النصي هنقدر ننقح الكتاب من الخطأ فنبقي فقط على النص الأصلي الصحيح. هذا الموضوع مدى قدرة النقد النصي أو مدى قدرة النقاد النصيين على استعادة تكوين النص الأصلي للكتاب المقدس أمر عليه خلاف ما بين المسيحيين أو خلاف ما بين النقاد النصيين. في بعض النقاد بيقولوا إنه يستحيل إعادة تكوين النص الأصلي، وإن مهما قدرنا نستعيد من نص فلا يوجد أي ضمان أو لا يوجد أي تأكيد إن هو ده بالفعل النص الأصلي، لأن ببساطة إحنا عمرنا ما قرأنا النص الأصلي علشان نعرف إن إحنا وصلنا له، ولأسباب أخرى مثل المسافة الزمنية الكبيرة ما بين الأصل وأقدم المخطوطات، وبسبب التحريف الكبير جدا اللي كان بيحصل من وقت مبكر جدا. فبالتالي زي ما بيقول انه بيحاولوا يوصلوا الى اقرب ما يمكن من الاصل الاول. وانا بعتقد ان من اهم مشاكل النقد النصي هو اني عمري ما هقدر اعرف انا اعدت تكوين النص الاصلي في النص ده تحديدا ولا لا، لاني عمري ما شفت النص الاصلي. نقرا مع بعض اقتباس اخر من نفس الكتاب للمهندس رياض يوسف داوود من الكتيب مدخل الى النقد الكتابي، طبعة دار المشرق ببيروت، صفحة رقم 23. بيقول: كان الكتاب ينسخ نسخ اليد في بداية العصر المسيحي. يعني الكتاب المقدس، أصفار الكتاب المقدس النسخ الأصلية في الأصل كانت مكتوبة بخط اليد، وعلشان أعمل نسخة جديدة من هذه الأصفار المقدسة لازم أأجر ناسخ، ودي عملية بشرية يدوية أيضا. فهو بيقول كان الكتاب ينسخ نسخ اليد في بداية العصر المسيحي، وكانوا ينسخون بأدوات كتابية بدائية. هو كأنه بيحاول يلقي الضوء على أسباب الأخطاء أثناء عملية النسخ. أولا هذه عملية بشرية، يعني أصل الموضوع معتمد على إنسان بشر بيشتغل شغلانة ناسخ. هؤلاء النساخ أولا بتتفاوت مهاراتهم، في بعض النساخ الماهرين جدا في شغلانتهم، وفي بعض النساخ التعبانين ما بيعرفوش ينقلوا النص كويس. فدي أول نقطة أو أول عنصر مؤثر أدى إلى وجود أخطاء أثناء عملية النسخ، الناسخ نفسه ومدى مهارته. قال لك بأدوات كتابية بدائية. برضو الأدوات اللي كان النساخ بيستخدموها كان من ضمن العناصر اللي أدت إلى حدوث أخطاء أثناء عملية النسخ، لكن كل ده في النهاية بينصب تحت
نوع واحد من انواع الاخطاء اثناء عملية النسخ، اللي هو التحريف غير المتعمد غير المقصود، الاخطاء العفوية. يعني ايه؟ يعني الناسخ ما كانش يقصد يغير النص، لكن بسبب قلة مهارته او بسبب الادوات الكتابية البدائية او سوء الاضاءة او ايا كانت الظروف اللي كان بينسخ فيها، نقل النص غلط. هو ما كانش يقصد، بس في النهاية اللي حصل ان النص اتحرف. فهو بيقول لك كانوا ينسخون بأدوات كتابية بدائية عن نسخ منسوخة، وبعدين ولقد أدخل النساخ الكثير من التبديل والتعديل على النصوص وتراكم بعضه على بعضه الآخر. فبالتالي بيلقي الضوء على نوع جديد أو سبب جديد من أسباب الأخطاء أثناء عملية النسخ. إيه ده؟ إن النساخ نفسهم عن عمد وعن قصد وعن إرادة وعن دراية عملوا إيه؟ الكثير، أدخل النساخ الكثير من التبديل والتعديل على النصوص. يعني الناسخ نفسه لأي سبب من الأسباب أو لأي هدف من الأهداف، لما كان بيجي ينسخ النص وينقله كان بيغيره وبيبدله وبيحرفه عن عمد، في دماغه هدف أو سبب خلاه يغير النص بالشكل ده تحديدا. فيبقى بالتالي كل الأخطاء أثناء عملية النسخ زي ما قلنا خطأ يعني ايرور. ايرور يعني إيه؟ يعني النص ما اتنقلش زي ما هو، اتغير، اتحرف. في سببين أو 2 كاتيجوريز رئيسيين للأخطاء أثناء عملية النسخ، يا إما أخطاء عفوية غير مقصودة، يا إما أخطاء مقصودة متعمدة، تبديل وتغيير وتحريف متعمد ومقصود لتحقيق هدف معين. فهو بيقول أدخل النساخ الكثير من التبديل والتعديل على النصوص، وبعدين مشكلة تانية بقى، وتراكم بعضه على بعضه الآخر. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا عندي مخطوطة قديمة نسختها في مخطوطة جديدة، كان بيحصل أخطاء أثناء عملية النسخ، أخطاء عفوية غير مقصودة وأخطاء مقصودة متعمدة. فبقى عندي المخطوطة الجديدة مختلفة عن المخطوطة القديمة. هجيب المخطوطة الجديدة دي بقى وهعمل منها نسخة جديدة. الواقع إيه اللي هيحصل؟ إن أنا هنقل كل الأخطاء القديمة وهرتكب أخطاء جديدة أثناء عملية النسخ. فبالتالي مع الوقت من جيل إلى جيل إيه اللي بيحصل؟ إن كل البلاوي القديمة بتتنقل وكمان برتكب أخطاء جديدة. وخلي بالك ده معناه إن بعض التحريفات أو بعض التغييرات ممكن تحصل فيها نوع من أنواع التركيب. يعني إيه الكلام ده؟ يعني النص اتحرف من كذا إلى كذا، نفس النص يتحرف تاني وتالت ورابع، فالمشكلة تزيد كتير جدا جدا مع الوقت. فهنا بيقول ايه بقى؟ فكان النص الذي وصل اخر الامر مثقلا بالوان التبديل التي ظهرت في عدد كبير من القراءات، فما ان يصدر كتاب جديد، يعني كل ما تحصل نسخة جديدة حتى تنشر له نسخات مشحونة بالاغلاط. كل ما عملية النسخ تحصل كل ما بتزيد المشكلات وتزيد الأخطاء وتزيد الأغلاط. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في الفيديو القادم بإذن الله عز وجل نستمر في الكلام عن الأخطاء أثناء عملية النسخ، اللي هو معناه إن النص اتحرف لما كانوا بينسخوا المخطوطات القديمة يعملوا منها نسخ جديدة. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.